اليوم في نعمة هذه المجالس. روحوا شوفوا هاي في سوريا، ممنوع، أمر رئاسي، تمنع إقامة العزاء على الحسين بن علي، مثلنا قبل في زمن البعث الكافر هم كانت هاي مجالس. لا والله أنا وياكم هسه بالسجن، أنا شفتها بعيني، مجلس كنت حاضر فيه مع والدي الله يرحمه ويرحم أمواتكم، كنت صغير أنا، بعيني هاي شفتها، مو واحد سولف. سماعة صغيرة وكل ساعة أقول له ملا زغرها شوية نصيها، زين ملا معقل الله يذكره بالخير إن شاء الله. وهم شيبة قاعدين كلهم بالمجلس، قبل ماكو شباب بالمجلس قليلين. أنا شفتها بعيني، وجو ثلاثة من الأمن دخلوا علينا المجلس، تو خطية بده، ثار هم يفترون، ثلاثة من الأمن أجلكم الله دخلوا بأحذيتهم، أنا شاهد هاي بعيني ومحاسب عليها وعلى منبر الحسين. دخلوا هو رأسا طفى السماعة، اجوا على الخطيب هذا العقال ماله فتحوه، أنا شفتها بعيني، خلوه برقبته وسحلوه، سحلوه وخذوه وياهم، شلون ماخذين لهم هاي بعيني شفتها. ذول الناس شيبة سكتة، قالوا خل شوية هدوا الأمور على ما نوب نروح وراهم نعطيهم فلوس شي حتى يطلعونه. المجالس كانت ممنوعة في زمن الطاغية، مو واحد هسه يقول لكم الزمن الجميل.